لازم تقول كده. يا عم مالكش دعوه بقى، ما عنديش مانجا. انت لا كده له اللي هو عايزه. خد يا حبيبي كمان مانجا. خد يا حبيبي امسك. باشا عايزك يا باشا الواد ده ناخده بس يا عم اجيبه. بعد اذنك، اوعى ايدك اوعى كده يا عم. ده عيل. اوعى كده ايدك، لا، طب لا. اوعى ايدك بعد اذنك يا عم، بقول لك اوعى ايدك بقى. ازاي انا يا باشا؟ يا عم مالكش دعوه بيه يا عم. عشان ناخد يا عم اوعى ايدك بقول لك. كرسي يا حبيبي. طب نشوفهم عندكم مانجا. يا حبيبي ما تاخدش يا عم. ماشي. خد اللي انت عايزه. لا خدها بقى، حط عنك. خلاص بقى، انا اللي قلت لك خلاص. خد يا عم، هو هياخد 2 كيلو مانجا، خدهم انت اهو يا عم. خد انت بقى المانجا، انت اولى. يلا. طب منين يا حبيبي؟ انا من السويس. وجاي هنا تعمل ايه؟ انا كنت جاي عادي. طيب اما تعوز اي حاجه يا حبيبي تقوم جاي لي، انت عرفتني انا اهو. ماشي. جاي لي واللي انت عايزه تعالى خد. حاضر يا عم. ماشي؟ ماشي. تعالى اما اقول لك. انت جاي هنا مع